السلام عليكم، صباح الخير عليكم، صباح الربح. ياه معكم سوق السيارات اقل من 20 مليون. نهاركم مبروك. اليوم راه جمعه، اليوم صباح الربح. خير. اروح ليا تبع معايا حبيبي ياسي الاخضر. بسم الله. اروح وري لي ال matériel شحال راه الاسوام تاعو. الايو هذيك مازال ما تبعتش. ايه هذيك شحال سومتها يا شيخ؟ وش عطاكم فيها؟ هذه عطاونا 66، دير لنا 70. هذه قال لك عطاونا 66 ونبيعوا فيها ب 70 لحب ربي. يا ولد قولوني هذا ديه من هي خلاص. ايه. هذه رانا وريناها ثلاث خطرات ولا اربعه، واليوم ان شاء الله بربي هذه النبيرات باعت normalement. ربي يحفظكم ياه. هذه دير لنا 75. وين هذه؟ وش اسمها؟ لاريس. طيب الياريس. ربي يحفظك السي الاخضر. هذو نعرف الاسوام تاعهم normalement. هذه شحال سومتها هذه؟ هذه 28 فيها مساعدة. هذه كيا، كاين هذه كيا ثاني قاه كليب ثاني ما كان حتى كيا. بصح لاباس اللي عول ولا جي. الميكانيك واش فيها؟ الميكانيك زين فيها الله يبارك. قال لك الميكانيك فيها مليح خيرات ربي. اصبر شوفوا الصالو تاعها. هذا اللي يدي ينقي يزيد ينقي شوية. الكيا ملاح هذو. اليوم راه طايح عليهم جليد، ال matériel طاح عليه جليد يا شيخ. كاين هذه 105 مازال ثاني، وهذه الداسيا، الداسيا 105 شحال هذه؟ هذيك دير لنا 26. هذه 26 تاع الزواوله هذه. الميكانيك فيها. وعطاونا فيها 24 هذه، normalement عطاونا 24. عطاونا 24. انا حاضر لها ما عطاونا تاع مسيله، جماعة مسيله ذو. وكاينه هذه الداسيا، كاينه هذه كليو. الداسيا هذيك ساهل، هذه نساعدوكم فيها اللي عول ولا حاجة رواح برك. عطاونا 40. هذه عطاكم 40 فيها، هذه قال لك عطاونا 40 فيها. والبيع راهم داير لها 45. كاين ساكسو هذه ثاني 39 ونص عطاونا. عطاونا 39 ونص. لا لا قبيحة 39 وكان بعتها، هي كون بعتها normal تبيعها عادي 39 عليه. واش علاه تزير عليه؟ ما عنديش. ها هو الكلام يعود يكون يومي. هذا خاطر مش هذا هو. وكاين هذه السيالو ثاني فيها شوية bricole تاع الاخرى الميكانيك الله يبارك فيها شوية mastic وكذا والدنيا قال لك 29 ياه سقا كليب ثاني. وين هذه نعقبها لك؟ نيفا. وكاين هذه كيا برايت، كاين هذه كيا ثاني. يا وهذه واش راه داير لها كاع؟ سيدي راها مزخرف هذه، تحسو تاع الهند. هاي هاي. المهم الكيا برايت هذه الاول يجي داير لها نيل وداير لها كذا. هذيك بيعها في السوق تاع 35، حنا 205 ما تباعش والله. عندنا تويوتا، حنا 205 حنا نبيعو فيها قبل 30 وما حوج تبيعها. كاين هذه تويوتا ثانية الله يبارك. عطينا 50. هذه عطاكم 50. عطاونا 50 وبيع 53. ربي يحفظك ان شاء الله. وكاين هذه الكيو كيو، هذه كيو كيو راه كاين واحدة اخرى ثانية، واحدة اخرى normalement. كاين 2009 وكاين هذه. هذه 50 البيع. لا لا مش 50، هذه نساعدوكم ارواحوا برك نساعدوكم. كاين هذا الخريده ثاني. المهم ال matériel هذا واش راه عندنا باش تكونوا على بالكم برك، باه لي يشقى ولا حاجة. هذا ال matériel هذا واش عندنا. كاين 205 هذه 33. كاين هذه هي ربي يجيبها لها، هي ترى لها كانت لاباس عليها يا اخي. هذه قال لك ب 70، هذه ب 70. لاسبيرو هذه مش عارف شحال سمتها، 24. هذه ب 24. سي والله ال matériel السوق قال على بالك يدخل لك مونطرواز وهذاك على بالك تاكلهم حديد هذا. ايه وهذوك الخريدات اللي عندنا، هاي اللي ركات من هي، هاي البوندا، هاي هذه الاخرى 5 بالكاز ثاني خيرات ربي. عندنا كليو deux portes. كاين هذه كليو ثاني ما شاء الله، شنو ما شاء الله خريده. قال لك فيها 30، فيها مساعدة موتور الله يبارك. كاين الماريتي هذه، وكاينه هذه البيد والاخضر السي الاخضر ياه. وكاين اللي ركات هذه عطاو 22 الطاكسي المخفي. كاين هذه الراسير بالغاز، هذه الفيات تاع 7 ملايين هي مازال ثاني هنايا. عطاوك 7 ولا بغيت تبيع؟ وين قال لك؟ او بيعها بيعها 7 بيعها. واش تقعد تقابل بها؟ يا ودي بيع له يا راجل. المهم هذا خريدات يا جماعة اللي عندنا، واللي حوس ال matériel الخشين والاخر كاينين. كاين زوج كليو 4 GT Line 2018، وكاين رونو كابتور. هذو اللي راهم عندي. وكاينه اكسو 2000، وكاينه اكسو 2011 شفع عليها برك هكذا خوتي. وهذه السويقه تاعنا واليوم راه الجمعة، وان شاء الله بربي العشية راني نطلع لكم فيديو. راني ذكرني ان شاء الله. ربي يحفظكم خاوتي ومرحبا بكم. مازال عندنا ال facilité ومازال عندنا كريدي ومازال عندنا كل خير كاع. ربي يحفظ خاوتي والسلام عليكم.